تشيك صباح الخير، شلونك؟ اخبارك؟ طمنيني عنك. هذا فيديو لوزير الطاقة، بوصلية لوزير الطاقة. تمام شباب، وزير الطاقة انت ليش ما بترفعي بنزين؟ يعني ارفعي بنزين 15%، كمون كمون. يعني هلق مبارح رفعتي بنزين، ارجعي ارفعي بنزين، خفضي مازوت. ليش خفض مازوت؟ لانه مازوت 90% سوريا بمشي على مازوت، عرفتي؟ معامل، مولدات، كل شيء، عالم تدفاية، عالم تحمم، عالم بغسل، عرفتي؟ بعتمد على مازوت، 90% سوريا بعتمد على مازوت. لذلك وزير طاقة خفتي مازوت، ارفعي بنزين، عرفتي؟ شغلة كتير بسيطة. الغاز محلولة، نحن بنعرف الحكومة عليها ضغط، لذلك هذا اقتراح. عام 2009 مع انه كانت انتاج البترول 450 ألف برميل، بس كانت المازوت رخيص، بنزين غالي، لأنه الشعب السوري بيمشي على المازوت مو بيمشي على البنزين، عرفتي؟ أغلبه. أما المعهم السوري بيمشي على البنزين، عرفتي؟ هيك بسوعة فقير بخزق زنجيل. يعني وزير مثلا عنده سيارة بنزين، غلي عليها بنزين، عرفتي؟ مواطن عنده مازوت مشان نقليات هندويات، خفضي عليها مازوت، هيك كل شي برخص، عرفتي؟ شغلة بده شوية مخ، يعني مو بده وجع راس.